في شرق آسيا، في أقاصي شرق الكرة الأرضية، تقع أرض يسميها القدماء ليبون، مصدر الشمس. عالم قديم تشكل أفكاره المستقبلية أفكار غدنا. هي أحد الدول الأكثر شهرة وتقدما في مجال التكنولوجيا والصناعة في العالم، بالإضافة إلى العراقة والأصالة والتاريخ الموجود في أرضها منذ آلاف السنين. ما يخفى عليكم أن اليابان لم تعيش مرحلة التحديث فقط، وإنما عاشت مرحلة الحداثة، والفرق بينهم أنهم شاركوا في توطين العلوم وصناعة العلوم وتقويتها في جميع أنحاء العالم. طوكيو عاصمة اليابان، يعيش فيها 35 مليون نسمة، أكبر عاصمة في العالم، وما زال قصر الإمبراطور يشد اليابانيين رغم أن دور الإمبراطور أصبح رمزياً، فهو لا يتدخل في أمور السياسة رغم أنه رمز الوحدة الوطنية. تشبه طوكيو في مبانيها وأفكار بعض نصبها التذكارية من دول غربية، وأضواء ليل طوكيو تزين البصر. اليابان ذو طبيعة جميلة ومتنوعة، والشعب الياباني ذو أخلاق عالية، وكذلك تتميز اليابان بالأمن العالي في الحقيقة. اليابان واحدة من أقوى الاقتصادات في العالم، باعتبار قطاع الصناعة هو القطاع الأكبر في اقتصاد اليابان، ويتمتع اليابانيون بأخلاقيات مرتفعة في العمل أدت إلى وصول اليابان إلى هذه النتيجة والطفرة السريعة بعد خروجها من الحرب. فتصدر اليابان العديد من المنتجات وتشتهر بشكل أساسي على التكنولوجيا الحديثة والآليات المتطورة، كما تعد أيضاً أحد الرواد في البحث العلمي والتطور الكبير في مختلف المجالات في العلم والهندسة والطب وغيرها. أما الثقافة اليابانية فتعتبر إحدى الثقافات الشهيرة في العالم بطابعها الخاص والمستوحى من تاريخها العريق، وخاصة في العصور القديمة. تأتي زيارة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله إلى اليابان لتوثيق العلاقات الاستراتيجية بين البلدين وتعزيز الروابط الصديقة على مدى السنوات الماضية. الزيارة المباركة تساهم في بلورة الأفكار والرؤى لدعم الشراكات الاقتصادية والاستثمارية والتجارية مع المملكة، هذا على وجه عام بصفة عامة، وبالتحديد بما ينسجم مع رؤية المملكة 2030. وهناك أيضا راح يصير في توقيع مذكرة تفاهم اللي هي رؤية المملكة اليابان 2030، راح تتم مشيئة الله توقيع مذكرة التفاهم أثناء زيارة طويل العمر إن شاء الله لليابان. I'm very pleased to have learned that His Majesty the King is coming to Japan as a guest of as a state visit. I think there are three points important to us all in this regarding this visit. Number one, this is the first Saudi King's visit in 46 years. It was 1971 when the late King Faisal visited. So this is the first time since his visit. And also, it is also opportune to have a talks at the highest levels, highest leaders between our two countries, to enhance, to reinforce our ties in all aspects. So we very much welcome his visit, not only the government, ordinary people, including the business people in particular. ستكون زيارة ملكية تاريخية استراتيجية، وهي تمثل الزيارة الاستراتيجية الثانية في العلاقات ما بين السعودية واليابان. وتعد العلاقة بين البلدين من أهم وأبرز العلاقات الدولية، حيث سادها الصدق والالتزام في كل المجالات التي تم الاتفاق عليها. Well, Japan and Saudi Arabia has a good and a long economic cooperation, but it has been mostly oil and gas.
But because Saudi Arabia is moving out of oil industry as in Vision 2030, so the economic relationship between two countries will be expanded out of the oil and gas. So we can cooperate in many, many fields. Plus, I think it's time for Japan and Saudi Arabia to enhance a political relationship and a cultural relationship. Because now the United States has a new president. President Trump seems to be the largest global economic risk in this year. So I think Japan and Saudi Arabia need to talk to each other, not just economic issues, but political issues as well. And sometimes Saudi Arabia and Japan need to create a team to talk to the United States regime. So I think the political exchange will be much more important than before. Plus, I think Japanese culture, like anime, manga, movies, and all those culture thing going into Saudi Arabia. And in Japan, there's a lot of interest in Arabic culture. So the cultural exchange will be very important in this bilateral relationship. So His Majesty's visit will be very historic to open up the new era between two countries. ليتوافق البلدين على رؤية مشتركة حيال القضايا الراهنة في المنطقة، وذلك انطلاقا من الفهم المشترك بأن تعاونهما يمثل أهمية كبيرة من أجل الاستقرار والازدهار في الشرق الأوسط والمجتمع الدولي بصفة عامة. And this is also important against the backdrop of today's international community, international society, namely the importance of stability. We are living in the world deepening of the uncertainty, insecurity, and unpredictability. So the stability is increasingly important more than ever. And Saudi Arabia remained stable throughout the years of turbulence. The Saudi Arabia is the key in your region stabilizing factor. Not only in the region, I can also add the importance of stability of your country in the international society. So with the leaders of such country, our leaders can discuss further the questions facing us today, including politics, economics, and also social matters. And this is, I think, the one of the most important aspects of His Majesty the King's His Majesty the King Salman's visit this time around. وقد كانت زيارة ولي العهد النائب الثاني لرئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع الأمير محمد بن سلمان على خطى من سبقه ليجري مباحثات مع مسؤوليها حول ما جد من جديد من فرص في رؤية المملكة 2030 يمكن أن تشارك اليابان في استثمارها في سوق سعودي مفتوح للاستثمار الأجنبي. الجدير بالذكر والإشارة إلى زيارة صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد النائب الثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع حفظه الله لليابان العام الماضي، فقد وضعت الأرضية الصلبة والأسس لشكل وحجم حجم الرؤى الاستراتيجية المستقبلية للتعاون بين المملكة واليابان وتحقيق الأهداف رؤى المملكة 2030 من خلال برنامج اليابان رؤية المملكة اليابان 2030. The Saudi Arabia's is Vision 2030. I think it's on the right track. Saudi Arabia is now trying to expand the scope of economy. And the Japanese economy came back after the war from the devastation. So I think we can offer a lot of thing about development. So we can exchange ideas and we can help
Saudi Arabia realize the Vision 2030, and at the same time, we can learn from Saudi Arabia. It's a very young country, and there's a lot of opportunities. So the Japanese business need to learn how to take risks and how to go into Middle Eastern market. So I think we can complement each other. And His Majesty's visit would follow up Deputy Crown Prince's visit from last summer. So I would hope to see a lot of new energetic activities in terms of business. تقف المملكة العربية السعودية واليابان على مفترق طرق. فاليابان من فترة والاقتصاد ونموها الاقتصاد شبه ثابت، وتبحث عن فرصة كبيرة تحقق من خلالها نهضتها الاقتصادية الجديدة. والسعودية كذلك تريد أن تنوع اقتصادها وتجعله اقتصادا يعتمد على المعرفة وليس على البترول. إلا أن العلاقات اليابانية السعودية لم تقتصر على التفاهم السياسي والاقتصادي، بل شملت مجالات كثيرة في آفاق التعاون والصداقة والتبادل الثقافي بين البلدين. يتوقع أن تشهد الفترة القادمة زيادة التبادل الثقافي والمعرفي والطلابي بين البلدين، ليتمكن السعودية من نقل المعرفة اليابانية من الجامعات المرموقة. ويتوقع أن يأتي مزيد إن شاء الله من الطلاب خيرة المبتعثين من السعودية للدراسة في أفضل جامعات اليابان مثل جامعة طوكيو، جامعة أوساكا، وجامعة نوغايا وغيرها من الجامعات المرموقة. اليابانيين عندهم كلمة مشهورة اسمها واكون يوساي، ومعناها الفكر ياباني والمعرفة أجنبية. احنا في المملكة العربية السعودية إن شاء الله راح نطلع في كلمة جديدة، الفكر سعودي والمعرفة أجنبية بإذن الله. ومن مبدأ التعارف سعيت المملكة العربية السعودية بإنشاء المعهد العربي الإسلامي في طوكيو، فتم فتح أبوابه في 25 من صفر لعام 1402 الموافق 10 من ديسمبر لعام 1982 ميلادية، لاستقبال الطلاب اليابانيين لإشباع رغباتهم في تعلم العربية والتعرف على ثقافاتها وعلومها. وقد كان هذا المعهد يمثل هدية من المملكة العربية السعودية للشعب الياباني عامة وخدمة للمسلمين خاصة، وليكون جسرا بين الشعبين الصديقين لمزيد من تحقيق التفاهم والتعارف المتبادل وتعزيز مظاهر الحوار الحضاري القائم على الخبرة المباشرة ويقين العلم والمعرفة، انطلاقا من انتماء هذين الشعبين لعائلة بشرية واحدة في أصلها وفي خلقها وفي هدفها المعرفي. فالمعهد الآن تقريبا لو أكثر من 35 سنة يقدم خدمات تعليمية وثقافية للشعب الياباني الصديق. أسس هذا المعهد ليكون هدية من حكومة خادم الحرمين الشريفين للشعب الياباني الصديق. في المعهد مجموعة من البرامج، برنامج الصباحي ومدة الدراسة في 2 يتخرج بعدها الطالب في دبلوم للإعداد اللغوي، وأيضا تتاح الفرصة لليابانيين الذين لا يستطيعون بسبب انشغالهم وارتباطهم بالأعمال، فيكون هناك برنامج مسائي أيضا يمتد على 2، ففي السنة تقريبا فصلين دراسيين، إضافة إلى دورات متعددة تخدم في الجانب الثقافي واللغوي، تكون مستمرة طوال السنة الدراسية، إضافة إلى أن هناك تعاون قائم بين المعهد ومجموعة من الجامعات اليابانية لتدريس اللغة العربية. فالمعهد يقدم خدمات تعليمية لتدريس اللغة العربية في جامعات مشهورة مثل جامعة طوكيو وجامعة وسيدا وأيضا جامعة توكاي وجامعات أخرى، فيقدم الأستاذ وأيضا المنهج، لأن هناك منهج متميز
قد يدرسه المعهد وتعرف بسلسلة طوكيو لتعليم اللغة العربية. إضافة إلى أنه يعني في وقت الإجازات للمعهد انطلاقا من مسؤولية المعهد الاجتماعية يقوم بعقد دورات تدريبية تزيد على 20 دورة، وتمتد يعني هذه الدورات أيضا في الصباح وفي المساء، وتكون خاصة في تعليم اللغة العربية وأيضا تقديم الثقافة العربية والإسلامية. ونتيجة للسياسات والمبادئ التي رسمتها ونصت عليها الاتفاقيات الثنائية والمباحثات والزيارات المتبادلة بين المسؤولين في كلا البلدين، فإن علاقتهما تعد إحدى أهم العلاقات الدولية، حيث سادها الصدق والالتزام بكل ما تم الاتفاق عليه. فالمملكة واليابان يتوافقان في رؤية مشتركة حيال القضايا الراهنة في المنطقة، وذلك انطلاقا من الفهم المشترك بأن تعاونهما يمثل أهمية كبيرة من أجل الاستقرار والازدهار في الشرق الأوسط والمجتمع الدولي بصفة عامة.